اشلونكم شباب؟ وياكم كرم من قناة كرم جيم، واليوم عندنا فيديو جديد. طبعا عالم creative، لا تقول غش وما غش، هاي عالم creative مو عالمي. ورجعت لكم فيديو جديد. اليوم راح نسوي شو اسمه، نسيت، نسوي shader ماينكرافت بدون لا mod ولا resource pack ولا اي شيء، بس من الاعدادات. ونتمنى يعجبكم المقطع، ولا تنسون تضغطوا زر ال like وال subscribe اذا عجبكم المقطع، وعلقوا، هذا اهم شيء. وخلينا نبدأ المقطع. Shader هيج ويوم شنو، بدون لا mod ولا هاي، بس من الاعدادات. والله في شي روعة، يمكن ضافوه بالتحديث هذا. فخلينا نبدأ المقطع، بس يمكن يسوي شوية lag. خلينا نبدأ المقطع، نكمل المقطع شباب. طبعا شوفوا هسه الغيوم، شوفوا شلون صايرة الغيوم هسه. هاي البقرة شوفوا شلون صايرة، الماي شوفوا شلون صاير، هاي اقل تعبير الماي والغيوم. هسه شوفوا عبارة على البقرة، عبارة على البقرة، ظلوا ركزوا عليها. لا البقرة ما تبين، حرامات. وين تروح؟ تروح اخير شي، قبل اخير. هاي وينها؟ اعدادات view، فيديو، الفيديو وين تروح؟ لهاي الثانية. شفت هاي اول نقطة؟ هاي شفتها، تلقاها مفعلة، انت الغيها. باع الغيوم من فوق هاي، شوف هسه، شوف شلون صارت الغيوم، ارجعها شوف شلون صارت هسه. نلغيها وشوف شلون صار ال shader، شوف شلون صار ال shader، شوف الغيوم، شوف الدجاجة عن كان شلونه. شوف المي شلون صار، شوف المي شلون صار حلو، شوف المي. وإذا تريد تلغيه نفس الطريقة، روح للإعدادات وتروح لل view، هي الفيديو المشاهدة يعني الوضع، تدوس هاي اي صغير يلا. شوف شلون كان، راح اسوي لكم مقارنة شلون كان. شوف راح اسوي لكم مقارنة. هسه هذا العادي وهذا ال shader، شوف شلون صار حلو. وإذا عجبكم المقطع لا تنسون ال like وال subscribe، ومع السلامة.